سفينة نوح، قصيدة للشاعر مصطفى إبراهيم. الليل كما الغربال، أما النهار بيلم، والعبرة باللي ابتدى قبل العدد ما يتم. يا عبادة وسط الهرج، يا إلا جايبة الفرج، الثورة ركعة قضا ما فيهاش إمام بيئم. الكل فيكو إمام، يا جنرالات تنزلوا المعركة قدام. الثورة ما فيهاش رتب، الرتبة العسكري ولا حد غير العلم راح ينضرب له تمام. وادي سفينة نوح جوه الميدان طافية، بتلم فيها مصر من كل زوج ألفات. يتلم فيها النوح عالضحك والقافية، يتلم فيها الصبر على رنة الهتافات. نتحامى وقت الهوى الموج في بعضينا، والشق نلضم سوا ونسده بإيدينا. ومهما الطوفان يعلى نعلى، نطلع ونعلى معاه. سيبوا الطريق لله، العبرة بالمينا. يا شعب ما استناش خد حقه بدراعه، يا وطن ما بيسعناش واحنا اللي بنساعه. الدم لون واحد ما فيهوش عبيد ولا سيد، من بعته دم شهيد بكرة هتتباعوا. من بعته دم شهيد بكرة هتتباعوا.